السلام عليكم احبائي الاعزاء، كي درتو؟ نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله باذن الله. جيت ما نقدم انا وياكم هذا الصابلي، كيجي مقرمش ما شاء الله. شوفوا كيفاش كيجي، فيه ديك الزريرعات، فيه ال fromage الزرارع، فيه اللوز كذلك effilé، كيجي زويون. ولكن اللي عندكم كلكم تضيفوه، يعني هادشي كان عندي في البيت درتو، ونتمنى من الله يعجبكم. وما تنساوش تبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء باش كتعم الفائدة ان شاء الله. ودابا غادي نبداو على بركة الله باش نحضروا هاد الصابلي انا وياكم. ودابا غادي نبداو على بركة الله في الحليوه المالحه ديال الزرارع وديال اللوز كذلك. اللوز اللي عندكم effilé ولا اللوز العادي اللي عندكم كلكم تستعملوه، ولا ما عندكمش ماشي مشكل، تكتفيو غير بالزرارع ان شاء الله. غادي نعطيكم دابا المقادير اللي عندي على بركة الله. غنبداو بالدقيق. عندي 300 غرام ديال الدقيق، عندي البصل بودر وغبره ها هوايا، عندي الحار، عندي الموطارد معلقه صغيرة من الموطارد، الحار على حسب الذوق، معلقه صغيرة ديال البصله كذلك، نص كاس ديال الزيت مخلطه بلديه وروميه، معلقه كبيرة مع عمراش ديال السكر سنيده، ملحة معلقه هكذا حتى هي صغيره، 125 غرام ديال الزبده، عندي ثلاثة القطع ديال الجبن، الجبن اللي عندكم، عندي جوج البيضات وغادي ناخذ الابيض من وحده غادي نخبعوه حتى نديروه في الصابلي، وعندي كذلك هذا الجبن واحد المعلقة منه. ودابا ان شاء الله غادي نبداو على بركة الله. ودابا غنبداو على بركة الله، غنبداو هذاك البيض اللي عندنا، ديك البيضة وصفر بيضة كذلك. صافي غندير ديك الزبدة حتى هي، وغادي نوضع معها هذيك القطع ديال الجبن. صافي وغادي نزيد كذلك هذيك الزويته اللي مخلطه ديال السكر باش كتجي ديك القرمشه زوينة في الصابلي ديالنا. على فكرة وغادي نضيف واحد شوية ديال البزار، كندير واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة بحال هكذا، وكذلك كنضيف هاد الخردل حتى هو هكذا معلقه صغيرة. الحار هريسه ولا عندكم اي حار يمكن لكم تضيفوه، واللي عنده الوليدات صغار ما يديرش الحار. عندنا البصله كذلك بودر على حسب. صافي وواحد المعلقة كبيرة كذلك ديال هذا الجبن، هذا الجبن اللي عندكم في البيت يمكن لكم تستعملوه، ولا ما عندكمش ما نزيدوش هذا، انا عندي. صافي بحال هكذا. صافي وغادي نخلطوا هاد العناصر، عاد نبداو نضيفوا، نحيد هذا، عاد نبداو نضيفوا ديك الساعة الدقيق. صافي نخلط هذا الشيء حتى كي تخلط مزيان، ونرجع باش نكمل معكم. صافي كنبقى ندير ديك الدقيق بحال هكذا حتى كتجمع لينا ديك العجين. نجمعوا هذاك الخليط بشوية بشوية حتى كتجمع لينا هاد العجين ديالنا. صافي بعد ما جمعت هذيك العجين، صافي دابا كنوضعو في الثلاجة واحد 20 دقيقة، وديك الساعة نرجع باش نشكل معكم مع هاد الزريرعات. صافي دابا تسنيت على ديك العجين ها هي، ودابا غادي نديرها جوج بلاستيكات او جوج هاد ال papier ديال الفرن. صافي كنبداو نطلقوها بحال هكذا. صافي كنبداو نطبعوهم هكذا شوية ديال الدقيق، نطبعوهم دغيا، بس تجي بحال هكا شوية غليظة. سالينا الصابلي ديالنا فيها هذاك الصابلي، نخليها هكذا. دابا غادي نمشي لهاد الزليفه هادي وغادي نوضع فيها هاد الزرارع اللي عندكم، يعني عندكم هاد، انا لقيتهم في الثلاجة قلت ندير منهم شوية نعمر بهم ديك الصابلي، كتجي مالحة غزاله. عندي هاد الزرارع هادو، زرعه القرعة وزرعه ديال نواره الشمس، وعندي هاد اللوز حتى هو لقيتو كاين عندي في الدار. هاد اللوز هذا effilé، ولا لا عندكم لوز اخر، ولا عندكم كاوكاو، ولا ما عندكمش كاع ما ديروش، ماشي مشكل. صافي، بحال هكذا. شوية الزعتر الى بغيتو نتومايا، كتضيفوا واحد الرشه هكذا ديال شوية الزعتر، شوية ديال الحار يكون هكذا، شوية ديال غبرة ديال البصل، شوية هكذا. صافي، وكنوضعوا عليها هذا الفرماج هذا، ولا ما عندكمش ماشي مشكل، يمكن لكم تكتفيو غير بهذا الشيء هذا اللي عطيتكم. نحركوا هذا الشيء بحال هكذايا، ونزيدوا واحد شوية ال pavot الى عندكم. انا عندي، كيعطي هذاك ال couleur الكحيحل حتى هو كيجي ما شاء الله. صافي، ونستمروا نخلطوا هذا الشيء، ونجيبوا الصابلي ديالنا، نبداو ندهنوا في البيض ونديروا هذا الشيء. صافي، انا بديت كنعمر في هذاك الصابلي ديالي هكا. صافي، وكنبدا نعمر بحال هكا، نعمرهم مزيان. منين كيبقى الفرن، انا كنديرها في الفرن، هذاك الفرماج كيبقى يذوب وكيتجمع هذا الشيء ما شاء الله، تجي حليوه غزاله. ما انا سبحان الله، انا بناتي ما كياكلوش ليا الحلاوه، داكشي درت لهم هادي، قلت لي مالا نشاركها مع الاحباب ديالي حتى هما يكون عندهم وليداتهم ما كياكلوش الحلاوه. صافي، بعد ما ساليت البلاطو ديالي، الصينية ديال الفرن انا وجدتها. دابا غادي نشعل عليها الفرن ديالي حتى يسخن على 170 درجه، ومني غادي يسخن مزيان غادي نطرح هاد الحليوه هادي، وغادي نقص عليه العافية مزيان، وغادي نديرو من الفوق ومن التحت في الفران حتى كيتحمروا مزيان، عاد نطفي عليهم. وراقبوا الفران ديالكم. بعد ما طابت لينا الصابلي ديالنا، شوفوا ما شاء الله الصابلي المالحه، شوفوا كيفاش كتجي، شوفوا ديك الزريرعات، فروماج حتى هو كيجمعهم، كتجي مقرمشه غزاله.